الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الكريم المنان، أكرمنا بشهر رمضان وفتح لنا فيه أبواب الجنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله، فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فإن التقوى التي أمر الله سبحانه وتعالى بها المؤمنين هي ثمرة الصيام. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها المؤمنون عباد الله، إن الله عز وجل فرض صيام شهر رمضان. قال الله عز وجل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. وأكد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن صيام رمضان ركن من أركان الإسلام. وقد جاء في الحديث الصحيح المتفق على صحته أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدًا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. ولقد ميز الله سبحانه وتعالى الصيام فأضافه إلى نفسه من بين سائر أعمال الإنسان تشريفاً له وتعظيماً. يقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم كما جاء أيضاً في الحديث الذي رواه البخاري ومسلم، قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام، كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. وخصص الله عز وجل للصائمين باباً من أبواب الجنة يدخلون منه وحدهم لا يزاحمهم غيرهم. يقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم كما جاء في الصحيحين واللفظ لمسلم: إن في الجنة باباً يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل معهم أحد غيرهم. يقال: أين الصائمون؟ أين الصائمون؟ فيدخلون منه، فإذا دخل آخرهم أغلق فلم يدخل منه أحد.
وينادى من هذا الباب من صام إيمانا واحتسابا، ينادى من هذا الباب من حقق وأدرك معنى الصيام فصام عن المفطرات، وصام سمعه وبصره وجوارحه. هؤلاء هم الذين ينادون من باب الريان. فعند ذلك النداء يفرح الصائمون بما أعده الله عز وجل لهم من نعيم مقيم ومقام كريم. قال عليه الصلاة والسلام للصائم فرحتان: فرحة عند فطره، وفرحة عند لقاء ربه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام، رواه البخاري ومسلم. فما أهنأ الصائم برضا ربه، وما أسعده بإكرام خالقه، وخاصة عندما يرتقي بأخلاقه وسلوكه ومعاملاته فيقابل الإساءة بالتسامح، كما قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخر، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. فالصيام يهذب أخلاق المسلم، الصيام يهذب سلوك المؤمن. فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم، يذكر نفسه ومن أمامه بأنه على طاعة لله تعالى، ومن كان في عبادة ربه يرد بخير. قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: الصيام جنة. جنة أي وقاية. فالصيام يقي صاحبه من السلوكيات الخاطئة. الصيام يعين الصائم على حفظ لسانه من الغيبة والنميمة. من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. فالصائم يحافظ على صيامه نقيا. الصائم يحرص على صون لسانه وسمعه وبصره وجوارحه، كما قال جابر رضي الله عنه: إذا صمت فليصم سمعك وبصرك ولسانك. إذا صمت وامتنعت عن الطعام والشراب والشهوات فليصم سمعك وبصرك، وليكن عليك وقار وسكينة يوم صيامك، ولا تجعل يوم فطرك ويوم صيامك سواء. لا تجعل يوم فطرك ويوم صيامك سواء. فمن صان جوارحه وصبر على طاعة ربه فقد أدرك حقيقة الصيام ونال تمام الأجر من الرحمن، ونال تمام الأجر من الرحمن سبحانه وتعالى. عباد الله، إن رمضان شهر عمل ونشاط وجد، يصبر فيه الصائم على الاجتهاد في عمله أو وظيفته، وله بذلك عند الله تعالى الأجر العظيم والثواب الكريم. فإذا فرغ الصائم من عمله استثمر وقته في طاعة الله عز وجل.
إذا انتهى الصائم من أعماله اليومية، فإذا فرغ من هذه الأعمال استثمر بقية وقته في طاعة الله عز وجل، وأقبل على ذكر الله، فيكون في معيته سبحانه وتعالى وعنايته وحفظه ورعايته. ومن أعظم الذكر تلاوة القرآن الكريم ومصاحبة القرآن الكريم في رمضان تلاوة وتدبرا وحفظا وعملا، فرمضان هو شهر القرآن. ولذلك كان جبريل عليه السلام يلقى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. وكان السابقون الأولون إذا أقبل رمضان تفرغوا لقراءة القرآن الكريم، ففي تلاوته ثواب عظيم. واغتنموا ليله في القيام والدعاء والتضرع والابتهال، واغتنموا نهاره في الحفاظ على صيامهم مما يجرحه. أيها المؤمنون عباد الله، إن مما يعظم أجره ويعم خيره ويظهر في المجتمع فضله إطعام الطعام، فإن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. رواه الترمذي وابن ماجه وأحمد، وهو حديث صحيح. من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء. وحتى لو كان الصائم غنيا فإنك تنال هذا الأجر، وإن كان فقيرا فالأجر أعظم عند الله عز وجل. وكان صلى الله عليه وسلم يلبي دعوة أصحابه، وإذا أفطر عند أحدهم دعا له قائلا: أفطر عندكم الصائمون، وأكل طعامكم الأبرار، وصلت عليكم الملائكة. رواه أبو داود وابن ماجه. أيها المؤمنون عباد الله، إن من السنن التي يزداد بها أجر الصائم تناول السحور. قال النبي عليه الصلاة والسلام بصيغة الأمر: تسحروا فإن في السحور بركة. متفق عليه. ومنها تعجيل الفطر، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر، وأن يفطر على تمر أو ماء قبل أن يصلي المغرب. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يفطر على رطبات قبل أن يصلي، فإن لم تكن رطبات فتمرات، فإن لم يكن تمرات حسى حسوات من ماء. وليستبشر الصائم بقبول صومه وثبوت أجره، فقد كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذا أفطر يقول: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. هذا هو الدعاء الثابت عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ذهب الظمأ وابتلت العروق
وثبت الأجر إن شاء الله. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام، وضاعف لنا فيه الأجر يا ذا الجلال والإكرام، ووفقنا لطاعتك أجمعين وطاعة رسولك محمد الأمين صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وطاعة من أمرتنا بطاعته عملا بقولك يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. نفعني الله وإياكم بالقرآن العظيم وبسنة نبيه الكريم صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب، فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم.